السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مؤيد جي اكس فيديو جديد جي اكس سينما. طبعا يا شباب مثل ما شايفين الإصدار تيراريا 1.4.5 نزل أخيرا، لكن المشكلة كنت متحمس أكثر للإصدار، خصوصا إنه قالوا حيضيفوا اللغة العربية لكن ما ضافوها للأسف. ما بعرف بالنسبة للناس اللي معهم نسخة الجي سي هل فعلا ضافت العربية ولا لا؟ الصراحة استقت منه. طبعا مثل ما شايفين الإصدار ضاف كتير شغلات من الوورد والإكسل. حاليا في كتير يوتيوبر حكوا عن هدول وما في داعي يعني انه ارجع اعيدهم، الافضل انك تستكشف. طبعا ضاف كتير شغلات، ممكن تحط ايتمات بتشمر بتصير ايتمات جديدة. ومثل ما شايفين صاروا في اتشيفمنت جديدة، لدرجة انه اتشيفمنت بس تمسك الشمس صار اتشيفمنت. هي صار في عدة قصص جديدة حاليا باللعبة، بس برضه كمان في ناس ما لاحظوا شغلة. هلا طبعا أكيد نفس ما شرحوا ثلاث أرباع الناس، صار في أصوات جديدة باللعبة وقت لما تاخد دمج. ويب بتساوي وبتحطوا إلى آخره. طبعا ثواني بس شباب. اوكي تمام شباب، جهزت الشخصية. لحظة واحدة بس نسينا شغلة. اوكي تمام، بنساوي كريت. طبعا هي ساوينا شخصيتنا الأسطورية عبدو. انا سويت عوالم من قبل وصورت فيديو من قبل، لكن جبت البعيد لانه طلع الميكروفون كثير نايس مقارنة بصوت اللعبة. المهم علينا، مثل ما شايفين صار في كتير شغلات حلوة، صار في كتير تجمع سيدات مع بعضها، لكن الناس ما اكتشفت شغلة معينة. مو كلهم طبعا، بعض الناس بيعرفوا، واللي هي في سيدات جديدة سرية برضو كمان أكتر من هيك. شوف مثلا عنا واتر بار، حرفيا شوف ابتدى هلا هيك بيصير عالمنا معبى مي. في عنا الاكس راي ديشن هيك اتوقع حرفيا صار عنا سيدين بنفس الوقت سريين مدموجين، وطبعا في ندمجهم بيدو. يعني مبدئيا حد نجو بس الدرونك، يعني بحب الايفل بايوم يكونوا سوا. السكاي بلوك احيانا بينزل السيدات، فما خرج تحط سكاي بلوك. نسوي عالم صغير مشان ينشأ بسرعة لبين ما ينشأ شباب. طبعا مثل ما شايفين حرفيا في مؤثرات طبعا بتجي على اللعبة على كل سيد وسيد بتحطه. نرجع لكم بعد شوي لبين ما محمل العالم. والله حاسس حالي عم بتهكر. طبعا معلومة ثانية شباب، أغلبية الفيديوهات اللي حنزلها للأسف ما حيكون فيها ميكروفون، ما حسجل فيها صوت للأسف، لأنه أحيانا بصير بتعذب شوي بالمنتجة تبع الصوت وما طول الوقت بقدر إنه أحكي. حاليا تخيلوا قديش ساعة، خمنوا لحالكم، الساعة 3 بالليل حرفيا. طيب ما كل مرة بقدر أصور أحكي بنفس الوقت، خصوصا إنه لما أحكي وصور بنفس اللحظة بيصير اللعب تبعي يعني بطيء كتير. فلهيك سوري شباب، بس أغلبية الفيديوهات للأسف ما حيكون فيها ميكروفون، أو إنه ما حقدر أحكي فيها حكي، بس حيكون صوت لعبة. طبعا خلينا نجرب العالم اللي سويناه. ما شاء الله بداية جميلة. مثل ما شايفين حرفيا هي عالم المي. يب واو.
طبعا انا دامجه مع الانستنت، فبالتالي مبين كل البلوكات تحت. طيب قولوا لنا اذا هيك حدا بده يساوي تحدي كيف ننهي. ما علينا، واحدة عم تغرق وما طبيعي. انتوا لسه ما شفتوا شي، هي عوالم حلوة شوي للتحديات مثل ما بتقولوا، ولكن المشكلة انتوا ما شفتوا عالم ذلك، وما بتوقع حدا هيقدر يفتح. لا قبل كل حاجة إذا ضفت تبع مؤثر هي تبع الاحتفال رح يتحول المي لسمك صح؟ فيب هذا ما حتقدر تختمه للأسف، لأنه حرفيا طول الوقت حتنزل. طبعا كمان مساوي مع يب حرفيا هيك صارت، بس لسه ولا اشي بالسيل الصعب اللي طلع. طبعا رابط السيلات كلها حاططه بالوصف علشان تاخدوه من الموقع الرسمي، بيكتبوا لكم شو اسم هي اللي بدك تكتبوه على السيل عشان تستخدم، وبيورجوكم صور مشان تشوفوا هي السيد شلون هو شو يسوي له. يعني هاي خلينا اورجيكم السيد اللي فعلا مستحيل حدا يختمه على الاغلب، يعني ما متأكد. طبعا قبل كل حاجة قصدي السيد هذا اللي بيغير المي للشمع، هذا هو سيد الاحتفاء. هذا بيصير بيرسم لك الكوين بي، هذا بيدمج هي البيومات الشريرة بنفس العالم. هذا مشان تصير مثل ستارديو فالي بصير لازم تهرب من الأكل، إنه ما يكون في ظلام على الأكل بتروح من دون شمع من أي شيء، وطبعا بطلع. وهاي الليجندري على الأغلب، وهذه بيصير بحط لك شرخة، هاي بتصير تحت الأرض، بتصير بدك تحفر لفوق، والزينت طبعا بيجمع البقية مع بعض. والسكاي بلوك لحاله معروف، سكاي بلوك يعني هي بتكون بالغيوم فوق. المهم خلينا نورجيكم السيد اللي قصدي عليه. يب هذا هو العالم اللي قصدي عليه، حرفيا كل شي مخفي، كل شي ما بتعرف شو عم تساوي. زي يكون في شجرة بالنص، هون عم نحفر فوق هون الدير. هاي بنتو مدرسو، حرفيا كل شي انفنسبل براذر، يعني ما فيك تشوف اي اشي. طيب ما بعرف هل حدا بيقدر يختم هذا السيد ولا لا. اتمنى حدا يساوي هيك تحدي عليه اذا يقدر يختمه وبس. اوه والله منيح، فيك تشوف المي. صرنا بالجليد كمان وبس. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. طبعا معلومة اضافية، بعض الناس بيتعلق عندهم لعبة بسبب الاجهزة الضعيفة، ممكن صح تخفف الاعدادات مشان تخفف الضغطة، لكن اذا ما بتهمك الخلفية فيك بكل بساطة توقف الخلفية، بتصير اللعبة سريعة اقل، بتصير فريماتها اعلى بكثير. ياب مثل ما شفتوا لغيت الخلفية قام صارت اللعبة تمشي بسرعة عالية. طيب هاي بالنسبة للناس اللي يعانوا من بطء اللعبة. وطبعا يا شباب مثل ما بنعرف نحنا سيف الزنا نعرف انه هو اقوى سلاح في اللعبة صح؟ لكن للمعلومة هلأ صار في سلاح جديد اقوى، واللي هو طبعا تروك اوفر سورس. هلا طبعا الناس صحكوا عنها، لكن ايش الفرق بينه طيب؟ مع العلم انه كلاهما نفس الدمج. بكل بساطة سرعة التروك اوفر سورد اسرع من الزنت، مثل ما شايفين الزنت هذا هو سرعته. هلا حنجرب نحوله لتروك اوفر سورد، نساوي هيك. معلومة إضافية ثانية، صار فيك تحط الأسلحة بمكان واحد، بدل ما كل سيف ياخد خانة واحدة صار بكل بساطة فيك تساويهم بخانة واحدة خالصة. يعني بدل ما يكون كل واحد سيف كل واحد يصير له خانة، هلأ صار فيك تعبيهم كلهم بخانة واحدة عشان إذا جمعت من نفس السلاح، والصراحة ميزة أسطورية.
مثل ما شايفين هذا هو الترو كوفر سورس، ومثل ما شايفين اسرع من الزين بشوي، ما كتير يعني. وطبعا نفس دمجه حرفيا ما اختلف، بس بكل بساطة السرعة تبعه اقوى، علشان هيك هذا افضل. وطبعا ياب اذا حولت هذه بصير عندك مدى البويشن اكثر، اللي هو هذا اخذينها من لعبة ديد سيل. بكل بساطة بس تاخدها ساعتها بمجرد ما تفعلها تشرب بويشن بتهيأ بصير البويشن تبعك بيدوم لمدة أطول. طبعا ما معي بويشن حاليا، بس معروفة في ناس حكوا عنها. آخر شي ممكن أحكي كمان باللعبة، في جليتش معين ما بيزبط غير على هدول الأسلحة اللي هن تيرا بلاس والترو نايت ايدج، مدري شو اسمه، ايدج، ترو نايت ايدج والنايت ايدج والوافل ايرون. هدول الأسلحة الوحيدة اللي بيزبط فيهم الجليتش. بس المشكلة الجليتش بيزبط حصرا على 1.4.5.3، يمكن بيزبط بالإصدارات اللي قبله، بس بشكل عام بعده مصحح الخطأ. طبعا أنا ما بعرف ليش ما عم يزبط معي. بكل بساطة الجليتش هو إنك تحط بلوكة دغري تستعمل سلاح معين بيصير بيضرب بسرعة فائقة مو طبيعية. رح احط لكم فيديو شفته بالوصف عشان تفهموا قصدي. وبس لا تنسونا من الدعم، حاكم علينا اذا ممكن نسحب شوي بعدين. وبس يا شباب، من هون نكون شفناكم لاخر الفيديو. بتمنى تحطوا لنا لايك واشتراك. حاكم علي شوي، ممكن اسحب بعدين على حسب الاوضاع، يمكن اسحب برمضان. وطبعا لا تنسوا الدعاء لاخواننا في غزة وفلسطين وفي كل مكان، وصلوا على النبي واذكروا الله. وطبعا قالوا لي شو الفيديوهات الجاي ممكن ساويها عن الالعاب معينة. يعني مثلا هاي اللعبة اسمها ميجا مان اكس 18، حاعطيكم بس هيك لمحة عنها بركي عجبتكم. طبعا هي لعبة فان جيم ريميك، يعني مو ريميك، اعادة انشاء لعبة ميجا مان اكس مان الاصلية. فحاورجيكم هيك لقطة بسيطة ممكن تعجبكم اللعبة، وقولولي اذا بدكم يعني العبها. وبس هيك لمحة بسيطة عن اللعبة. طبعا انا اخذ كثير شخصيات اوفي لاني مختم اللعبة من قبل. اذا عجبتكم ممكن سوي عليها فيديو وبس. وطبعا بالنسبة للناس اللي معهم اللعبة على الجوال ولاحظوا انه اللعبة شوي بطيئة، بكل بساطة كل اللي عليك تساويه هو انك تروح لهون لهاي الاعدادات وتفعل هي وتطفيها، ونفس الشي التحتانية تساوي تحت نو واللي فوقها ينقو، هيك ساعتها بتمشي اللعبة بشكل أسرع. وطبعا تعدل ال FPS على حسب ما يكون أداءك. بس بنشوفكم بالفيديوهات الجاي. طبعا قبل ما نسكر الفيديو بس حابب نبهكم انه هذا هو الموقع تبع السيدات لتيراريا. مثل ما شايفين السيد بيكون بتكتبه من تبع اليمين، واليسار بيشرح لك شو هو. يعني مثلا في سيد مثلا بيساوي كل شي هيك رمادي، في سيد بيساوي ما ادري يعني شو هاللون هذا، ما علينا.
ويعني كل سيد إله شغلته المعينة. وبس، لا تنسوا تشيكوا على الوصف مشان تاخدوا الروابط من هنا. وبس لا تنسونا من اللايك والاشتراك. حاكم علي إذا حاسحب بعدين ما أتأكد. والدعم طبعا والتعليقات كله بيحفزني والله ما بتقصروا. حاكم علي صح انه ما عم بقدر العب بالميكروفون انه بنفس الوقت احكي، لانه اصلا يا في الموبايل يا دوب يسجل صوت حرفيا. عم بتعذب تعذيب لوازن صوت اللعبة مع صوت الميكروفون. وبس بنشوفكم بالفيديوهات الجاي. مع السلامة.